انا مش عارف اقول ايه. انا اسف يا اهلي. كنت بتريق عليك من اسبوع فات ولا 10 ايام وعمال اقول الاهلي في المركز ال15، الاهلي في المركز ال13، الاهلي مش عارف يطلع. النهارده النادي الاهلي بيسكتنا، بيقول له بيسكتنا، بيقول انا لما بغيب ما بغيبش اونطه. فعلا النهارده الاهلي بيفوز على كهربا الاسماعيليه 4-2. 4 يا اهلي. ومش بس كده، ده بقى في المركز الاول. هتقول لي اول مين يا عم؟ ده 18 نقطة والزمالك 18 والمصري 18. ما انتش عارف حاجة. الاهلي والمصري والزمالك متساويين في النقاط، زي بعض في النقاط. يعني الزمالك فاز مباراة بقى في المركز الاول، الاهلي فاز مباراة بقى في المركز الاول، المصري فاز مباراة بقى في المركز الاول، التلاتة في المركز الاول. ولكن الاهلي خلاص. اللي خلى الاهلي يتحول من فريق عمال يتعادل وعمال يتغلب لفريق محدش عارف يقف قصاده ويغلب الزمالك 2-1. والنهارده كهربا الاسماعيليه 4. لا يبقى نخلي بالنا بقى، يبقى كل الانديه كده تخلي بالها من الاهلي، لان الاهلي كده شادت حلو قوي. ده الاهلي كده النهارده في المباراه دي بيقول انا قادم، انا غبت سبتكم تلعبوا شويه، ولكن لما بغيب ما بغيبش اونطه. وبالفعل نادي الاهلي النهارده في المباراه دي عمل مباراه قويه جدا. كل اللعيبه جابت اهداف. زيزو اللي كنا عمالين نتريق عليه عمل مباراه اكتر من رائعه. تريزيجيه اللي غايب اقسم بالله ما عاوزينه، مش عاوزينه يجي النادي تاني اساسا. عارفين ليه؟ انا راجل بحب الزمالك على فكره، بس لما بشوف الاهلي بيلعب كره حلوه بحس ان الجمهور عمال يدفع العبوا العبوا. لا النهارده الاهلي عمل واحده من افضل المباريات من اول ما بدأ الدوري. دوري كان بدء صفري ودوري سيء لحد من هنا للسنه الجايه بمباراه واحده بماتش الزمالك. والنهارده ما اعرفش، يمكن الاهلي دلوقتي جاب له هدفين ولا 3 كمان. ده انا بصور في الدقيقه 80 عشان النت عنده ضعيف موت، عقبال ما اعمل واخلي فهيكون الفيديو اترفع على 12 بالليل. فالاهلي النهارده عمل مباراه رائعه جيده بصراحه. كل الاحترام والتقدير للنادي الاهلي على المباراه الكبيره. والاهلي انا مبروك لكل الاهلاويه، مبروك مبروك لكل الاهلاويه على الفوز. خلاص بقيتوا في الصداره، محدش عارف يتكلم معاكم. كنتوا تحت وبقيتوا فوق، كنتوا في الضلمه بقيتوا في النور. مبروك مبروك لكل الاهلاويه.